السلام عليكم لي شيف. اليوم غنشوفوا واحد لو غاتو اللي هو غاتو طنجاني اللي فيه 6 ديال لي زيتاب. ليطاب الاولى هو ان بسكوي اموند. بالنسبه للبسكوي اموند غنحتاجوا صفر ديال البيض، البيض كامل، لا تريمولين والبيض ديال البيض، سكر سمول، لا فارين، بودر اموند قبال والزبده دايبه. اول حاجه غادي نديرو هي غنمونطيو لي جون دو و لو فونتي مع لا تريمولين. لاباراي الاولى ديالنا هي طلعت وجدات، غنحيدوها نخليوها. لي زو ديالنا و لي جون هما وجدوا مع لا تريمولين. دابا غنمونطيو عاوتاني لي بلون والسكر. كيف ما ديما ملي كنمونطيو لي بلون كنزيدو السكر بشويه بشويه. لي بلون ديالنا هما طلعوا كما كنشوفوا طالعين مزيان. دابا غندوزو للميلونج ديالنا اللي هو غنميلونجيو لي بلون مع لي جون و لي زو لي ميلونج اللي طلعنا قبيلات بشويه بشويه، وديما بداك لو موفمون من التحت للفوق. عاود نرجعوا لي بلون هنايا ونكمل في الميلونج ديالي. من بعد كنميلونجيو لا بودر داموند قبال مع لا فارين ونخويوها دان سول كو، وديما الميلونج بحال هكا بشويه. اخر حاجه كنزيدو هي الزبده دايبه ونكملوا في الميلونج ديالنا. ميلونجيو مزيان لي زانغريديون كاملين، حتى حاجه ما تبقى باينه مسيباريه بوحدها، و ميم طون نحاولوا ما نطيحوش البسكوي بزاف. البسكوي ديالنا ها هو واجد كما كتشوفوا. دابا غندريسيو في لو سيركل اللي غنديروا فيه لو غاطو ديالنا. دابا غندريسي هذا السيلندر بسكوي ديالي، غندريسي علاش على قد السيركل ديالي اللي غنخدم فيه، اللي غنمونطي فيه الكاطو اللي عندي. سي بون. دونك ها لو دريساج ديال البسكوي ديالنا بحال هكا. غندخلوه دابا الفران على درجه الحراره 190 لمده 10 دقائق. لا دوزيام ايتاب في لو غاطو طنجاني هو لو كروستيون نوازيت من بعد لو بسكوي اموند. بالنسبه لهاد الكروستيون نوازيت غنحتاجو 4 ديال لي زانغريديون. اول حاجه بخاليني نوازيت اقبال، بات دو نوازيت، شوكولا نوار 55% و لا فويتين. نبداو بالشوكولا مع الفويتين. غنزيدو لا بات دو نوازيت و غنزيدو البخاليني نوازيت اقبال. صافي، وكنميلونجيو لي زانغريديون كاملين بشويه. الكروستيون ديالنا ها هو وجد. غنجيبو دابا لو بسكوي اموند اللي درنا وغنبداو في المونتاج ديالو ونخليوه يبرد يتروبوزا حتى هو شويه. البسكوي ديالنا ها هو وجد كما كتشوفوا، بسكوي اموند. غنديرو في فوق السيلبات، غندير ان سيركل، غنمونطي شويه بهاد لي فوي رودويد باش يجيني في لاوتور شويه طالع. غناخدو لو كروستيون اللي صايبنا، غنديرو اون كوش رقيقه لتحت وندخلو للثلاجه يشد في راسو. اون اتوندون ملي غيشد في راسو غندوزو ليطاب لا تروازيام ايتاب اللي هي لو موسو كافي. كنعيطاليو مزيان لو كروستيون مع لو بسكوي باش يلصق معاه يشد فيه، باش ملي تكون لا ديكوب يبان البسكوي والكروستيون ملاصقين.
سي بون. دابا ندخلوه يشد فراسو في الثلاجه ولا في الكونجيلاتور وندوزو لا تخوازيام ايطاب اللي هي الموسو كافي. لا تخوازيام ايطاب ديالنا في لو كاطو طونزاني هي لو موسو كافي. لو موسو كافي ساهل، فيه لا كريم مع الكافي اللي كان انفيزي فيها هذه ساعتين كما كان ولا قبل. عندنا لا ماس جيلاتين دايبه، سكر سمول ولا كريم ليكيد. لا ماس جيلاتين اللي دايبه غنزيدو على داك لا كريم اللي كان فيه الكافي. غنزيدو سكر سمول، غنفوتيو هذه بشويه، نديروها في لاباسين ديالنا باش نمونطيوها هي ولا كريم ليكيد. نزيدو لا كريم ليكيد بارده ونمونطيو. نمونطيو تكون عندنا اون كريم موسوز. الموسو كافي ديالنا هو وجد. غنجيبو داك لو بيسكوي ديالنا والكروستيون اللي درنا اللي وجدنا وغنليسيو بهاد الموسو كافي وندخلو عاوتاني السيرجي اللي يشد فراسو تيقصح مزيان وندوزو لا بريباراسيون الجايه اللي هي لا موس بخاليني. غنحتاجو صفرة البيض، السيرو، لا ماس جيلاتين، بخاليني نوازيت، اكبال، لا بات دو نوازيت ولا كريم ليكيد. اول حاجه غنديرو لي جون والسيرو. غنديرو اون بريباراسيون اللي سميتها لا باتا بوم. غنديرو هاد لي جون مع السيرو ونديرو اون كويسون على 85 دوغري. ملي نديرو هاد لا باتا بوم فوق لا كاسرول خاصنا نبقاو نحركو فيها ما نحبسوش، سينو غيطيب لينا هاد البيض اللي عندنا. كتوصل 85 دوغري كنحبسو عليها، كنديروها في الباتور وكنخليوها تدور حتى كتبرد ونزيدو عليها لا ماس جيلاتين. من بعد ما كتوجد لنا لا باطا بوم بحال هكا كتكون على هذا الشكل كنخويوها في الباتور ونديروها تدور حتى تبرد مع لا ماس جيلاتين ديالنا. نزيدو عليها لا ماس جيلاتين نديروها افيتيس لا فيتيس بجهده باش تبرد لينا. الوقت اللي غدور غادي تبرد غنميلونجيو البخالينه نوازيت اكبر مع لا بات دو نوازيت. دونك غناخدو اون باسين كبيره اللي غنخلطو فيها لي زانغريديون من بعد كاملين. اول حاجه غنبداو هو لو بخالينه نوازيت اكبر ونطلقوه بشويه ديال لا بات دو نوازيت. سي بون لاباراي بوم ديالنا دابا هي بردات، غنطفي عليها نسكتها وغنديباراسيها في شي ريسيبيون واحد اخر باش نمونطي لا كريم ديالي. لاباراي بوم هي وجدات، غنمونطي لا كريم ونكمل المونتاج ديال لا موس بخالينه ان شاء الله. غنمونطي دابا لا كريم ديالنا. لا كريم ما غنمونطيهاش بزاف، كتكون فويتي غير مخفوقه باش ما تجيناش لا موس فيها لي غران. لا كريم خاصها تكون غير فويتي غير مخفوقه ما تكونش طالعه بزاف. لا كريم ديالنا هي وجدات، لا تيكستور ديالها خاصها تكون بحال هكا فويتي. دابا غنبداو في لو ميلونج ديال لا موس بخاليني. غنطلقوا شويه ديال لا كريم نعاودو نرجعوها هنايا مع لا كريم ديالنا. لو ريست ديال لا كريم اللي بقى ميلونج ديما من الفوق لتحت. غنخويوها فوق البخاليني ولا بات دو نوازيت اللي درنا قبيلات. ندور هكا لا موس بخالينه هي وجدات. دابا غنبداو في المونتاج ديال الكاطو طونزاني كامل بلو بيسكوي لو بخاليني كروستيون والموسو كافي ولا موس بخالينه. دونك بالنسبه للمونتاج كيدار مونتاج على لونفير اللي هو غنديروا لا موس هي الاولى، عاد غنديروا لانسير من الفوق ونسدوا بلا موس. ناخذوا واحد شويه ديال لا موس
ملي كنديروا لاموس ديالنا في لو تاخل ديما كنطلعوها في الجناب فاش دينا لا فورم ديال الكاطو. كنجيبوا داك لانسير ديالنا اللي فيه لو بيسكوي والكروستيون والموس كافي. الانسير ديالنا هو هذا، كنحطوه في الوسط وكنابويو مزيان وكنليسيو بلو غيس ديال لاموس اللي بقات. الكاطو ديالنا دابا هو وجد، غندخلو للسورجيل يشد فراسو يقصح ومن بعد ندوزو لابارتي ديكوراسيون. الكاطو ديالنا من بعد ما برد وشد فراسو قصح بحال هكا مزيان، وجدنا الكلاصاج اولي ان كلاصاج لاكتي هو اللي غادي نكلاصيو في لا سيرفاس ونديرو لا ديكوراسيون ديالنا. دونك بسم الله على بركه الله. الكاطو ديالنا ها هو وجد، نتمنى تكون عجبكم وعجبتكم لا ديكوراسيون وبصحتكم وراحتكم.